ربي. طب وحشتيني. وبعدين معاك؟ بعدين ايه؟ النهارده مش دخلتنا ولا ايه؟ دخل عليك حنشي اخي. وماله؟ سابقه معاك؟ معايا فين؟ بقول لك ايه؟ اللي بتعمليه ده غلط مش صح. مش ده اللي احنا اتفقنا عليه يا حسن؟ اتفقنا؟ واحنا اتفقنا على حاجة؟ بعدين انا مش موافق على اي حاجة. من الاخر كده انت مرتي رسمي، صح ولا ايه؟ ايه ده؟ في ايه؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ ده شكله سكران يا جماعة، ما نطلب البوليس. لا بوليس ايه؟ ده ابن عمك برضه في الاول وفي الاخر يا شهد. لا انا عايزة تطلب البوليس. اطلع برا يا حسن. اطلع برا فين انا؟ في ايه؟ انت سكران ومش عارف انت بتقول ايه؟ مفيش داعي للغلط خالص يا حسن. غلط ايه وزفت ايه على دماغكم انتوا الاتنين؟ بقولك ايه؟ انت لو ما طلعتش بره دلوقتي حالا انا هصوت وهفرج عليك الناس. هو احنا بقى مش هنخلص من الجنان والقرف ده ولا ايه؟ جرى فيها روح الروح. ما تقولي لها ريتال. تقول ايه؟ ما تنطقي يقصد ايه؟ ما يقصدش اي حاجه، ده واحد سكران هتاخدي على كلامه؟ اطلع بره. اطلع بره فين؟ انت مجنونه ولا ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مش ماشي. يا حاجي. هاخده يعني هاخده. هو انت فاكر مفيش حد هيقدر عليك هنا ولا ايه؟ بقولك ايه؟ ابعد عن وش السعادة، انت ما تعرفنيش. بعدين انت ايه اللي دخلك بينا؟ ايه اللي دخلك؟ ايه ده؟ ايه ده بتعمله ده؟ نزلها. بقولك نزلها. انت يا بني ادم اوعى نزلها. افتح الباب. افتح الباب. هو ده اللي اتفقنا عليه يا حسن؟ فكك من الحوارات دي. أنا وإنت متجوزين، الأيام دي بيقولوا عليها أيام عسل، يبقى ليه نبعد عن بعض؟ بالذمة دي ينفع؟ أنت كده بتبوظ كل حاجة. كل حاجة بايظة، وفي إيه عدل في العيلة دي؟ بقولك إيه؟ أوعى يا حسن. خلينا إحنا مع بعض يا رورو. رورو؟ آه. وأنا حوسه. يا رورو افتح الباب! افتح الباب يا حرنك افتح! يا انا هوديك في 60 داهيه. ماشي يعني البيت لجوزك؟ ايوه حضرتك. حلو قوي. طب وايه الحل دلوقتي يا استاذه؟ انا اسفه حضرتك، ممكن بعد اذنك نخلص الاجراءات بهدوء؟ انت عارفه الباشا اللي كان ممكن يحصل له ايه؟ وانت مش قادر تمسك نفسك؟ ابوك عايش؟ لا. ما انا هقول ايه؟ ما لو كان عايش كان رباكي، ما كنتش عملت كده. مفيش داعي للغلط حضرتك، انا اتأسفت لحضرتك وقلت لك ان احنا غلطانين.